يا هلا والله، شلونكم؟ يا صلى على محمد وآل محمد. شوفوا هذا النتور يا جاي يستعاد النشاطهن. شوفين وين النجمات، شوفوهن جاي يستعاد نشاطهن عمي. شوف الطبقات الجدد هذن بعد ما يطلعن، لا مو ما يطلعن، بس هذن الرافل بس خليهن شوي يتزاوجن، بس هذني بعد ما طلعهن. شوفوهن عمي، اويلي اويلي. شوفوا التور، شوفوا الارافل، هذن الارافل بس خلي يتزاوجن بعد ما طلعهن. هذن اللوت بعد هذا لسه ما مكمل القفص، راح اكمله دقا، بس هذا السيم هنا وهاي واجهيه بعدها، لان هسه ماني ما اكو ماني. شوفوا التور هذني ما شاء الله، والله يتله عليهم بالمطيار كل يومين مطيارين ثلاثة، ظل يعلن. شوفوا صلى على محمد وين داقات. لا تنسونا من ال like، والما مشترك بالقناة يشترك. شوفوا هاي ما عليكم بي ابن اخوي جاي يحكي. شوفوا هذني، هذاك المتيل، ذاك المتيل، وهذاك صاحبي مخليهن عندي هذا الاسود، هيك مخليهن وقت وردهن خطيه لما نسوي له برج. وهذني وراح من عندي زوج الاشعل توني جبته اخو هذه سوده، وهذاك القندي فكيته بس بعدني ما طيره، وراح من عندي هذا الازرق راح من عندي، راحني الله فدوه اثنين بس حرامات راحن. وهذا القفص بعدني ما مكملة مال اللوت، بعدني خل ماني هسه ماكو. وين التور؟ خل اصور هنا لكم، وينهن؟ هذني التور. سوي zoom عليهن. هذني جاي استعاد النشاط، جاي يطيرهن كل يومين. هسه هذا الماي مالهن وسخ وهذا ما تارسه، خل اقطع انظف مايهن واترسلهن ماي وارجع. وهاي نزلن التور، نزلتهن ها التار، وهذني نزلن حطيت لهم ماي، وهذن بس ردتهن سبحان ما جاي سبحان، لان جاي اشتغل هنا، جاي اسوي بهاي الفتحة راح اسدها بهذا السيم. هسه اشتغلتها من جوا، بس بقت من جوا من فوق سويتها. وهذن الحمامات برا، هذني الزبيريات والتور برا، وهذا مال صاحبي بس شو اسمه هذا قافل الباب ابن اخوي. ولا فتحه خيطبن. اخ هذا النيش البيضات راح اشمرهن بعد فزدن، لان الفحل راح. شوفوا طنطل مو بشر. ها وهذا فكيته، شوفوا هذا صعد على السياج. شوفوا هذا خلي شوي ياخذ على المكان، فكيته. شوفوا الجاكوتشه بيدي جاي يشتغل. زين شني متعودات على القاع ما يصعدون فوق. يصعد شوي على السياج، باوع منا منا، هاي فعلى راحته. وعندي هاي السودة باكر او عقبه افتحها هم، بس يبقى هذا من نار راس الشهر. هسه فلوس ماكو اشتري شو اسمه سقيفة، نخليها من نار راس الشهر لما يصير عندي فلوس واشتريها واطقها بسقيفه، ارتبها واحول الحمام. ها حلو. هسه خلي اصعدهن كلهن فوق، بس ما يصعدن، اريدهن يصعدن بهن مهاليس باش يصعدهن، يتعبني متعودات على القاع. يلا يلا خل اسوي هذيك اقطع وارد لكم. ما حاط like حط شو الثاني، يلا اقطع وارد لكم، بس خل ادق هاي السيم. وهاي كملت السيم، شوفوا كملته كله. هاي دقيته من فوق لحدر كله كمل. السيم خلا طلع المكناسة بعد ما نخلي المكناسة. خلت بس خل اوقف واكنس هاي وارجع لكم. هاي كنسته وكملت وخله برج. يلا كافي بعد، ايش عندهم طالعات. خله عشيهن. تعال فيك انت ما ترضى الطب. بس خل اجيبن هذا، ما صاحبي تو جاي وما متعود وياه نطب. هذا هذا اريد اطير. شني حلمان التخالي. يلا خل اقطع هالشكل، اقطع وارد لكم، بس خل اكضب. اي هاي بعد عليه من اقطع. يلا طب خل اعشيهم. هاي قفلنا القفص. نسد هذا بابي. يلا لهنا ونوصل وياكم نهاية الفيديو. والما مشترك يشترك، والما حاط like يحط. نشوفكم في فيديو ثاني. اشتركوا بالقناة، ما بقى شي 10K. وهذا ان هنا الزوجين طابقهن. يلا وصلنا هنا نهاية المقطع، لا تنسون ال like، والما مشترك بالقناة يشترك، و goodbye.